كاين smartphone حصيره اليوم، حصيره الدرهم اخوان، حصيره الرابعة على التوالي اليوم اخوان. اي واحد بغى تليفون قل من 1000 درهم، احسن اختيار حاليا في السوق من شركات معروفين توفر في كاين smartphone، pièce قل من 1000 درهم. بغيتي 64، بغيتي 128، بغيتي 5G، بغيتي 4G، كلشي متوفر عندنا اليوم. هاد التليفون اخوان هذا حطم الارقام القياسية في المحل، 4 جيجا في ال RAM، 64، فيها deux cartes SIM، من شركة معروفة ديال ريدمي، دار الكاميرا والبصمه، ناضي كناضي. بشحال؟ 800 درهم، 800 درهم. اليوم حطيت لكم OnePlus N200 5G. هاد التليفون 5 génération، فيه 4 جيجا في ال RAM، 64، ولكن التليفون خفيف بزاف في الخدمه، AMOLED، كاميرا هربانه، والتليفون اللهم بارك نقى ديال جديد خويا، من شركة معروفه، من احسن الشركات في العالم ديال الاندرويد خويا. Snapdragon 480، 5G ماشي العادي، 4 جيجا في ال RAM، 64. تليفون سميتو OnePlus Nord N200 5G، الثمن ديالو 950 درهم. اندرويد اللي فيه 11 وقابل للتحديث، 950 درهم. كندوي على تليفون محيد من الكارطونه، محطوط في كايا smartphone باش تاخذو انت باحسن ثمن. اخوان، الناس كيسولوني علاش كتجيب لك. اخوان، انا التليفون اللي تجيب الكارطونه غيطلع لك غالي وغتنتقدني تقول التليفون غالي. انا كنحاول ما امكن نجيب بلا كارطونه باش تاخذوا نص الثمن ديالو. واليوم الريدمي 12C، 4 جيجا في ال RAM، 128، بثمن لا يقاوم، 980 درهم. غتاخذ تليفون من شركة معروفة ديال الريدمي، الريدمي 12C، 4 جيجا في ال RAM، 64 جيجا في stockage، batterie كبير، deux cartes SIM زائد carte mémoire، ب 980. وعندي اللوان ديالو كاملين. وما ننساوش ال promotion العالمية اليوم، اربعة القطع فقط، اربعة القطع ديال الهواوي ال P30 Lite، 4 جيجا في ال RAM، 128. كندوي على سلعه جديده، garantie ديالها مضمون، 1000 درهم، 1000 درهم. donc الهواوي P30 Lite فيه Play Store، ناضي كناضي، batterie في ناضي ومن قضية جديد كما اخويا. بياسات اللهم بارك، راه نقيين نقيين وجداد، ماشي مستعملين وقيين. كانوا على سلعه جديدة عمرها ما خدمات، اول واحد غيدير la carte. شوف خويا، شوف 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 فرماجه شي قمشه ما فيش، 1000 درهم خويا. كنحاولوا ما امكن نحضر لكم جميع انواع الفئات ديال الهواتف في المحل ديال كاي smartphone، احسن ثمن. اللي يجي يقضي واللي ما عندوش هو يقضي. معكم page كاي smartphone. عواشر مبروك على الجميع خويا، طالع ديال.